مرة ثانية. يا الله، السلام عليكم حبايب. هذا التسجيل والملف هو يخص chronic and recurrent respiratory symptom in pediatric group. راح نتعلم شلون نسوي approach to the chronic cough and wheezing، وننطي فد ملاحظات اما اني اشرحها او كاتب لك اياها بالسلايد على الديفرنشال diagnosis مالت الكاف، الكرونيك كاف والويزنج يعني. بس بعضهن مثلا ما راح اذكر لك شيء عليها، مثلا الاسماء اللي نعوفها لوقتها، الاسماء تنوخذ بمحاضرة مفصلة خاصة بها يعني. زين، ما يحتاج نختصرها هنا، راح ناخذها بالتفصيل بعدين. هسه بالبداية بالنسبة للكاف recurrent or persistent كاف، نيلسون ما كاتب وقت معين للبرزستنت او recurrent كاف، ما قايل هيك هالقد اكيوت وهالقد كرونيك، ما محدد. نيلسون الاب جاي احكي عليه اني، بتروح ريسبيراتوري سيستم ما كاتب ضمن التعريف مال recurrent or persistent كاف انه مستمر عندك بفترة معينة. بس انا رحت دورت عليه بما يخص يعني البيدياتريك ايج جروب، لقيت رقم 4 4 ويك، 4 اسابيع. اذا كان الكاف less than 4 weeks it is considered a case of acute cough. إذا more than 4 weeks considered case of recurrent or chronic cough. يعني chronic cough يعني بشقيه البرزستنت والريكرنت هيك يعني. وعندكم اثنين يعني societies أو اثنين جمعيات اللي هي American College of Chest Physician و Thoracic Society of Australia and New Zealand. وأيضا دراسات أخرى قالوا رقم 4 أسابيع chronic cough as one that lasts more than 4 weeks، أكثر من 4 أسابيع because most of acute respiratory infection in children resolve within this interval، يعني تطيب خلال هذه المدة. زين، بالمقارنة in comparison guideline من البريتش ثوراسيك سوسايتي البريطانية اختلفوا ويا الأمريكيين، قالوا لا الكرونيك كاف إنه هو يستمر أكثر من 8 أسابيع. ليش؟ لأن يقول لك هذا الجايد لاين بريتش ثوراسيك سوسايتي يقول اكو بعض يعني acute insult تعطيك برولون كاف اقل مدة الى 3 اسابيع. زين، ويكون يعني relentlessly اي progressive، يعني الديزيز هذا الاكيوت انسلت اللي يستمر 3 اسابيع على الاقل يكون بروجريسيف بشكل مستمر، يعني continual progressive. زين، هذا بالنسبة للتعريف مال بي تي اس. بي تي اس شنو هذول؟ اليابانيين الكوريين. اي فذول البريتش ثوراسيك سوسايتي قالوا هيك انتم ماكم علاقه، اعتمدوا على الفوق، لان الفوق هو انا سامع حتى من الاساتذه مالتنا بالجامعه رقم 4. زين، وحتى بالادلت هو رقم 4 هم معتمد يعني رقم 4 اسابيع. هسه عرفنا ايش وقت التايم لاين. هو ليش يصير قحة عند الطفل؟ اكو كاف ريسبتر موجوده بالريسبيراتوري تراكت. الريسبيراتوري تراكت واحد من يتبادر لذهنه عباله بس الموجوده برا، يعني هذا اللور ريسبيراتوري تراكت. لا، الريسبيراتوري تراكت صحيح موجوده بالكراينه اكثر شيء، يعني البرونكاي. زين، مين برونكاس هذا الديفيجن، منطقه الديفيجن انقسام البرونكاس ليفت مين ورايت مين، هالمكان الكراينه يسموها. موجوده عندنا ضمن الساينسز، يعني بالجوله الانفيه، الماكسيلاري، الفرونتال، الاثمويدال، زين السفينودال ساينسز. موجودة عندنا بالأوتا كانال اكسترنال اوديتوري مياتس، قناة الأذن الخارجية أيضا موجود بيها. موجودة أيضا عندنا حتى بالنوز ضمن البطانة مالت الأنف وباللاركس. فأي ديزيز مو بس بالرئة، بهاي الأماكن اللي ذكرت لكم إياهن، الساينسز ساينسايتس يعني، الفاركس فارنجايتس، أوتايتس اكسترنال، أو أكو فد شي فورن بدي بالأذن، قناة الأذن الخارجية تسوي روتيشن باعتبار الفيجاس نيرف هو يعني يزود، يعطي سنسوري سبلاي للأذن وللحنجرة والريسبيراتوري تراكت. زين، المين ريسبيراتوري تراكت، تراكيا والبرونكاي ذني هو يزودهن. فيصير ايضا تحفيز للريسبيراتوري او الكف سنتر او الكف ريسبتر بهالمناطق اذا اكو فد ديزيز بيهن. البطانه مالت الانف مثلا كذلك اذا فد دراينايتس او وات ايفر كان الديزيز مالته، اذا ممكن يحفز القحه عنده. زين، فمو بس يعني انه اكو فد انسلت داخل الرئه ويهيج الكراينه كذات الرئه النيمونيا او الاسما، يعني الالرجيك شو اسمه، او الاوتوميون ديزيزز، او يعني هي على اوتوميون على الرجيك الربو، يعني مالتيبل ميكانيزم بي. هسه نشوف ناخذ عليها فد ملاحظات. هاي هسه عرفنا اول شيء كف ريفلكس وين موجود. هسه نشوف الربط مالت العمر ويا
وقت مالت القحة شنو أهميته بالنسبة لنا؟ onset of symptom in early infancy و recurrent cough since birth suggests congenital anomaly. يعني إذا أول ما طلع من بطن أمه زين أو shortly after أو مدة قصيرة بعد ما يعني انولد وجه للدنيا بدت عنده أعراض القحة أو أعراض الويزنج مثلا خرخشة الصدر، هذا عنده تشوه بالجهاز التنفسي مالته، مثلا تريكوماليشيا، برونكوماليشيا، لارنجوماليشيا، أي شيء من يعني الديزيزز أو الليجنز، أو قد تكون برونكيال سيست، أكو هيمنجيوم بريسبيراتوري تراكت مسويت له روتيشن. يعني هسه نشوف عليه نمر عليه فد يعني مرور كلام جدول عندنا نشوف شنو الديفرنشيال دايجنوستس اوف كرونيك كاف ونعرف شنو الكونجنتال انوماليز. زين اذا كان عندنا كاف ان يونج انفنت زين يعني هذا اللي عمره سنه particularly under 6 months لا اقل من 6 اشهر is unusual مو طبيعي. نشوف قحة بطفل عمره أقل من 6 أشهر يكون يعني تسوي investigation is unusual and should be evaluated regardless the duration. أسبوع، أسبوعين، 4، 5 تسوي له evaluation هذا الطفل هذا unusual. زين هو يعني شنو مثلا الفوق اللي إذا كان عنده كاف أو عنده ويز من ساعة الولادة أو shortly after birth يعني هذا مو مهم أو ما يخوفنا، لا هم نروح ندور على الكوز لأن هم الأهل راح يخافون على الطفل ويجيبوا له الطبيب، فلازم نعرف السبب ونطمنهم ونشرح لهم الحالة شنو هاي يعني يكون فاهمهم على الموضوع. زين while most of these infants will have an upper respiratory viral induced cough، أغلب ذول الأطفال اللي أعمارهم أقل من 6 أشهر وصار عندهم كاف وطول recurrent or persistent يعني كرونيك، هم بسبب الريسبيراتوري تراكت انفكشن الفيروس يعني عموما الفيرال illnesses، لأن الفيروس من يجي يسوي لك acute كف الاكيوت فيس يعني هو ضمن الانفكشن مالته، وبوست فيرال انفكشن كاف يسموها البوتراكتد كاف سندروم، الكف يطول عنده يصير عنده التهاب مزمن تهيج مزمن بالبطانة مال الجهاز التنفسي، وبالتالي بطانة الجهاز التنفسي بها كاف ريسبتر فيصير عنده قحة مزمنة على أثر هالموضوع يعني. زين فأغلبهم هي viral induced كاف و require no further work up. هاي viral illness وانتهت. بس اكو قسم من عندهم small number will have more serious problem، اكو اشياء يعني تحتاج treatment مثل cystic fibrosis. الcystic fibrosis دائما اذا طبيب سألك ممتحن صادفت لك كيس بالدنيا باي مكان طفل عنده chronic respiratory issue ما قلت لك شنو بالضبط، قحة، كاف، ويزنج، اي شيء، fail to thrive، هايتوسيس، اي شيء عنده كراكلز تحط السماعة تفكر بسيستيك فايبروسيس. لذلك هسه نشوف اي طفل كرونيك كاف، نيلسون قايل اي طفل كرونيك كاف need evaluation for cystic fibrosis، لازم تتأكد regardless ethnicity and الريس مالته يعني بغض النظر عن ذلك يعني باعتبار هو اكثر بالكوكيزيان يعني وكذا ما له علاقة نسوي له شو اسمه assessment. لما يكون الكاف مزمن وماكو استجابة لأي علاج نروح ندور على cystic fibrosis. زين ممكن أيضا عندنا كريكوفارنجيال كوردينيشن، عضلات الأبر فارنكس يعني الهاي الكونستريكتور مسل بيها اختلال بالوظيفة، واحدة تتضيق واحدة تتوسع، واحدة تفتح واحدة تسد، فيصير عندها روتيشن فيصير عندها كاف. قلت لكم الفارنكس واللارنكس كلها بيها كاف ريسبترز. زين أحيانا الطفل يجي يعني فد يسمونه acute life threatening event ALTE. شنو هذا الاكيوت لايف ثريتنينج ايفنت؟ انه طفل عنده قحة وريسبيراتوري ديسترس، يعني تعرفون اعراض ريسبيراتوري ديسترس السيانوسيس، التكبني، نيزل فليرنج او فليرنج اوف انيزاي، الاكتيفيشن اوف سيسر ماسل، الانتركوستال وسب كوستال ريسيشن، هايسن سيركس يطلع عندهم، ممكن يوصل معها متقدم بايلوكسيكال موفمنت اوف ذا abdomen and chest. زين بايلوكسيكال ريسبيريشن هذه كلها ساين اوف ديسترس. هذه يعني شنو الفكرة مالته؟ يصير هيك طفل فجأة يتدهور هالتدهور السريع يعني كون تفكر بالاسبيريشن طفل داخل فد فورم بدي للجهاز التنفسي مالته، اما كان ياكل فد حاجة وشرق وراحت يعني الاير واي، او لا مثلا هو دا يلعب وشم فد حاجة ودخلت بالابر اير واي ونزلت للور اير واي، مثلا دعبلة قطعة مال مغناطيس مثلا اي شيء كان. زين فد فورم بدي وراح نزل بالاسبيراتوري تراكت.
طبعا حتى يصير عندهم ويزنج هم كذلك، يعني مو بس كف وسبايت ديسترس. زين، خوش حكي. كرونيك كف شنو ممكن يعني يطلع عندنا ويا التحاليل المختبريه بنسوي للطفل؟ الطفل عادة الكف ينقسم إلى دراي كاف وإلى ويت كاف. الدراي كاف والقحة الناشفة اللي هي ما بيها يعني شو اسمه رطوبة. شلون نعرف هاي قحة ناشفة وقحة بيها بلغم؟ لما الطفل تكون القحة مالته الرتنت الصوت مالها هارش تكون زين، ومن احط السماعة ماكو فد كراكلز موجودة عندي بالرئة مالته بالفيلد. زين، صوت البقبقة هو ليش يطلع عندنا كراكل ساوند؟ يفوت هواء على وجود سكريشن، كأنك جايب لك قصبة تنفخ بجلاس مال مي، يصير بقبقة يبقبق يقوم، هذا الكراكلز معناها. هاي افكر ان الطفل عنده دراي كاف اذا بغياب ذني. اذا مثلا موجود يعني عنده بلغم، قد احيانا يقدر يسوي اكسبكتوريشن، قد ما يقدر يسوي اكسبكتوريشن. الطفل اللي عمره 5 سنوات 6 سنوات يقدر يسوي اكسبكتوريشن. نقول له اخذ نفس قوي، نفس عميق، وادفع بسرعه مره مرتين يطلع البلغم من عند الطفل. احيانا شو نسوي؟ نجيب فد صونده يعني نخليها بالابر بالفارنكس بالبلعوم، ونقول له يقوح للطفل. طبعا يكون كبير حتى يفتهم يستجيب يعني للشغل وللاوردر مالت الطبيب. نقول له قح ولسانه لي برا with the protruded tongue، تجي عندنا فد سامبل اوف سبيوتم. هسه وات كانت الطريقه حتى نحصل سبيوتم سامبل. طبعا اكو بعضهم يقولون بعض الاطفال ما يسوون اكسبكتوريشن، اللي هم حتى اذا كان 5 سنوات يبلع البلغم فيسوي لافاج، جاستريك لافاج، يعني يدخلون بتيوب بالمعده يسحبون سامبل مال البلغم ويسوون له ستدي، ولا راح تكون اقل افكتفنس يعني، بس ما يخالف. بعضهم يقولون لا ندخل بالبرونكوسكوب، فلكس برونكوسكوب، نسوي برونكو الفيول لافاج. المهم انا اذا حصل فد عينا ان البلغم، اذا كان الطفل عنده بلغم زين. اذا الطفل بعض الاحيان الطفل ما عنده بلغم، رغم انه ما عنده بلغم يعني دراي كاف، ادخل اني اسوي برونكو الفيول لافاج، ادفع سيلين واسحب. يجي عندي خلايا، تجي عندي في الفرازات، وادرس هاي العينه اللي سويت بيها انفيوجن وش اسمه وفلاشنج، سحبتها مرت الاخ. المهم بس احنا نريد ندرس شنو الفكره مالت العينه مال البلغم، شنو اهميتها وعلاقتها بالكرونيك كاف. مثلا بالكيس مال سيستيك فايبروسيس، اذا تلقى باثوجين بيها زين، هاي معناها عنده لور ريسبيراتوري تراكت انفكشن، يعني هذا الكاف اللي عندها الطفل انديكيشن فور انفكشن لور ريسبيراتوري تراكت انفكشن، يحتاج انتيبايوتيك ثيرابي. تمام. اذا كان اكو بالسبيوتام اكو فد ايزينوفيل، يعني خلايا الحامضيه، هذا الايزينوفايل زين، خلايا زين مال التحسس، سجست الاسما زين، انه الربو مثلا المريض عنده او فالتحسس اسماتيك برونكايتس، او هايبر سنسيتيفيتي رياكشن اوف لانج. الهايبر سنسيتيفيتي رياكشن بالاطفال يعني انتم ما معنيين بيها، بس هي تقريبا نفسها مال الادلت. الهايبر سنسيتيفيتي نيمونايتس، الاورجنايزنج نيمونايتس، وهاي اللي يتحسس من الفيذر مالت الطيور، هذا يتحسس من من فد environmental exposure، من شو اسمه الاير بولنس زين، او هذن الاشياء يعني المختلفه. او مثلا هو عايش ببيئه حقليه مال فارم يتحسس من ريحه التبن، ريحه العفونه مالت هذا المحاصيل النباتيه، وات كان يعني ريسك او الكوز مال الهايبر سنسيتيفيتي افكت. نلقى ايزينوفايل انا عندي حساسيه كوفه تحسس زين. بوليمورفو نيوكليير سيل يعني نيوتروفايل، ريسبونس سجست انفكشن، التهاب يعني عندي انفكشن يحتاج كورس اوف انتيبايوتيك. in most of the cell if most of the cells in sputum are macrophage، اغلب الخلايا هي خلايا البلعم الكبير، معناها بوست انفكشيوس هايبر sensitivity of cough receptor should be suspected. قلت لكم قبل شويه ذول الاطفال اللي اقل من 6 شهور ويجي عندهم كرونيك كاف، واغلبهم عندهم فايرال انديوس كاف. شو اللي عندهم بالبلغم؟ يطلع عندهم هاي الماكروفيج. ماكروفيج يعني الخلايا تجي بالكرونيك فيس اوف ذا انفلاميشن، فتلقى عندهم ماكروف، فتلقى عندهم النيوتروفايل وغيرها. ذيك اكيوت يعني اكيوت فيس ريكتنسيال، حدها يوم يومين 5 ايام هيك يعني وجودها في طور الانفكشن. اما بعد ذلك لا، تجي خلايا اخرى ماكروفيج مثلا. زين، قد تكون مثلا الرئه هذا الماكروفيج مليانه هيموسيدرين،
يعني حديد هيموسيدرين يسموها hemosiderosis of macrophage. هذا confirmed diagnosis of pulmonary hemosiderosis. هذا فد disorder يصير انه هيموسيدرين deposition باللنج، ويصير عند الطفل كرونيك كاف وكرونيك ويزنج وريكرنت لانج انفلتريت او يسمونها مايجريتوري او يعني ابيسودك لانج انفلتريت. ما معنيين انتم شنو هو بالضبط وشنو السبب مالته وشنو علاجه، بس تعرفون انه اكو هيك مثلا في الديزيز يسوي عند الاطفال. او قد تكون ماكروفيج محمله ليبيد ليدن ماكروفيج يسموها. هذا اذا كانت بكميه كبيره معناها عندي repeated aspiration متكرر يسموها ليبيد نيمونيا. زين، خوش حكي. children شوف اسمع هاي children whose cough persists for more than 6 weeks أكثر من 6 أسابيع should be tested for cystic fibrosis regardless of their race or ethnicity. شفت شلون؟ هذا من نص العبارة تحفظها هذه. زين، هسه إضافة يعني سوينا فحص للبلغم، شو نفحص ويا المريض هذا الطفل؟ شو نسوي؟ تحليل دم سي بي سي. شوف بالسي بي سي هسه لقيت خلايا التهابية، نعم والله اكوت انفلاميشن او انفكشن مثلا. لقيت سيركتيف بروتين عالي، لقيت اي اس ار عالي، نعم والله اكو التهاب موجود عندنا. شوف شنو سبب مناعي، سبب انفكشياس وات ايفر كان. زين، الار بي سي ممكن القاها قليله. ليش القاها قليله الار بي سي؟ ماكروسيتك انيميا result of pulmonary hemosiderosis. الحديد دا يتجمع بالرئه فيصير عندنا ماكروسيتك انيميا. او لا، اذا المريض كان عنده الكف مصحوب بهيموبتسيس. بعض الديزيزز تسوي هيموبتسيس with كاف، مثلا البرونكيكتسيس هاي اللي يسموها راح اسمها باي مصطلح برانكاميتاس لانج ديزيز، كرونيك برانكاميتاس لانج ديزيز مثل البرونكيكتسيس. يسوي عندنا ريكارنت هذا شو اسمه يعني كافنج اب بلاد، يعني ويا الكاف ويا السعال، وعلى اثر يصير عند المريض يعني انيميا ماكروسيتك انيميا ايرون ديفشنسي انيميا. زين، ممكن شنو القى ايضا من ضمن الخلايا الالتهابيه يعني شو اسمه الوايت بي سي. من اسوي الوايت بي سي والديفرنشال القى ايزينوفايل عاليه. ايضا من افكر القى ايزينوفايل عاليه وعندي ايزينوفايل بالبلغم، اقول هذا الرجيك رياكشن، اما اسمه او اسماتيك برونكايتس او كذلك هايبر سنسيتيفيتي رياكشن، نفس الشيء يعني. زين، infiltration of chest on chest graph suggests cystic fibrosis. برونكيكتسيس ممكن، فورن بودي كذلك ممكن، هايبر سنسيتيفيتي نيمونايتس كذلك، تي بي ممكن، او اي انفكشن. يعني ادجوفنت تشيست اكس راي هي ادجوفنت يعني انفستيجيشن الى جانب السبيوتوم ستدي والهيماتولوجيكال اسسمنت. زين، احيانا نشك انه هذا المريض عنده اسمه مثلا، وين اسمه اكوفالنت كاف. هذا هسه نحكي بيه بالتفصيل، يسموها كاف فاريانت اسمه. يعطوهم برونكو دايتر ثيرابي ميبي دايجنوستيك. شنو هذا العباره؟ اكو تو ديزيزز ممكن نشخصهن مو بالتحاليل والفحوصات، نشخصها عن طريق العلاج، الربو والتي بي. هذين الديزيزز اذا كنا شاكين بيهن طبعا بيكسكلود اذر ديفرنشال دايجنوسيس، يعني ما بقى شيء بانه بس الربو مثلا، او ما بقى شيء بانه بس التي بي. نعطي ترايل اوف تريتمنت يسموها، علاج، وعلى اثر استجابه المرض للعلاج اقول هذا اسمه او تي بي. فهنا ذكرناها كقضيه انه ممكن نشخص الاسماء عن طريق هاي الميكانيزم، انه انت ترايل اوف برونكودايت ثيرابي اذا استجاب جيد، لان هي تعريف الاسماء reversible airway obstruction absence of reversibility exclude اسماء. زين، هسه evaluation of cough history physical examination، شيكنا الطفل ناخذ يعني شنو بالهيستوري الكاف هذا ايش قد صار على الطفل كاونست، الكاركتر مالت الكاف شلون صوت هذا الكاف، يعني بصوت مميز، شلون طبيعة الكاف مالته، القحة هذه مستمرة، يقح قحة 5-6 مرات خلال نفس واحد، ستوكوتو كاف مثلا، او هو يصير وراه شهقة قوية ووبن كاف، اخذ الكاركتر مالته. هذا بي ديلي فاريشن، يصير الصبح يصير بالليل. اذا يصير الصبح قد يكون تك كاف، هذا السايكوجينيك كاف او يسمونه الهابيتشوال كاف، الطفل متعمد يقحقح حتى يلفت انتباه الآخرين. زين، هذا يصير بس الصبح ما يصير أثناء النوم. والله لا، والله القحة مالته بس بالليل، هذا البوست نيزل دريب، المريض ينام على ظهره وخشمه عنده مشكلة كرونيك شو اسمه راينو ساينوسايتس، وهذا السكريشن
المخاطية ترجع على الفارنكس وتسوي دراينس بالابر ايروي ويقوم يقحقح الطفل، ذلك من يقعد ما بيشي، من ينام يطول الليل يقحقح مثلا. الديلي فاريشن اسميه هذا. ويا سبيوتم، السبيوتم شنو لونه، كميته ايش قد، الريحة مالته بيدم تعرف كون. اذا ريحته مو طيبة تقول هذا مثلا فاول سميلينج سبيوتم يتماشى مع الان ايروبيك انفكشن suggesting aspiration. شوف بالبرونكيكتسز وسيستيك فايبروسيس نادرا يكون السبيوتم فاول سميلينج، نادرا. من نشوف فاول سميلينج تفكر باسبيريشن نيمونيا عند الطفل قاعد يصير. تمام تمام. زين قد يكون بيرولنت، البيرولنت سبيوتام مالت الانفكشن، البيرولنت بيها دقري، بيرولنت بكميه معقوله، وبيرولنت يطلع كريمي مثل لون القيح كانه خراج، شلون الخراج مال هاي الحبات تطلع بالوجه الدنبل ومدري شنو، قيح بس قيح يعني حتى ما بي مخاط. هذا برونكيكتسس يصير الشكل مالته، ويام دم مدري شنو برونكيكتسس يسمونه. اذا قيح اعتيادي مثلا بلغم اخضر هاي اكيوت انفكشن، اذا بلغم اصفر هذا ايرلي انفكشن او اسما، اذا ابيض اسما واسماتيك برونكايتس والهايبر سنسيتيفيتي رياكشن مثلا. زين هاي الكاركتر اوف سبيوتم ضمن الكاركتر اوف ذا كاف، يسموه كاركترايزيشن اوف ذا كاف. بعد هذا الكف مثلا وياه مثلا يصير صداع مثلا، اكو فد تريجر معين يسمونه جريفيتنج ريليفينج فاكتور، يعني يصير هذا شو اسمه القحه مالت الطفل من ابوه يدخن بيمه بالبيت، من يشتم دخان، من يشتم عطب، من تنظفون بالبيت. لازم اعرف التريجر، عندكم حيوان بالبيت مثلا، شنو الفكره مالت التريجر؟ زين شلون تخففون القحه مالت الطفل؟ شو تسووا له؟ مثلا يطلعوا برا يشموا هواء، ياخذوا الصيدليه يحطوا هذا البخاخ يسمونه النيبولايزر، يعني يحطوا له. شنو العلاج مالته؟ شو تسوي له هذا القحه مالته مثلا يعني؟ هاي الفكره. الطفل يصير ازرق، اذا يصير ازرق افكر هذا يعني مثلا يجوز ايضا بيرتشوسس يسوي هذا السيانوسس عند الطفل. زين هاي بالنسبه للفيزيكال اكزام. شو اسوي بالفيزيكال اكزام؟ جنرال وسبيسيفيك. جنرال شنو يعني جنرال؟ يعني هو الطفل بشكل عام هيلثي ويلثي زين ما بي شيء، ما بي شيء يجوز لنا سبيسيفيك كاف. فتلقاه هيك عابره مال تهيج مال هذا يسمونه الهابيتشوال كاف اللي هو السايكوجينيك، هو متعمد يقحقح، شوفه يضحك وتحكي يحكي وياك وهاي كل شيء مامي. زين بيجوز تشوفه مريض خملان، شو تعبان، شاحب اللون، انيميا عنده، تلقى ممكن كلابينج صاير عند الطفل، حط السماعة اسمع ويزنج. هي الويزنج اذا صار بالسماعة تسمع يسموها رونكاي، واذا بالاذن تسمع يسموها ويزنج. هذا اعتقد الفرق بينات الويزنج والرونكاي. نهايتها ان expiratory musical sound due to turbulent airflow in the narrowed airway lower airway. زين اسمع كراكلز عنده، كنا عشان اوصل للتشخيص اخلي ببالي فد شي بدماغي اخلي، يعني هو مو اني والله الدقحة يدز تحليل دم، دز اشعة، دز مدري شنو، خل نشوف والله ماكو حكي. تبني بالك فد خطة. زين هذا الطبيب الحاذق. انت ما يشوف الطبيب الحاذق يقول لك كون بالساعة 7 6 مرضى يدخل عليه، بالساعة كلها 7 مرضى يدخل مثلا بالزايد. جماعتنا 10 يدخل بالعيادة، 5 بالانتظار وخمسة يمه. شنو السالفة؟ ما طايرين خالق وماكو شي. راح شوية يشغل دماغه، حتى لو خبرة، حتى لو قديم وما ادري شنو، ما يصير هذا اثيك يعتبر. زين هو المريض هم ما ياخذ راحته، يعني هاي شايف اكثر مرة انا هم اتمرض وهاي، يعني هم اروح الطبيب القاعدين كلهم يحجون هسه والله شنو الطبيب مدخل، احنا شلون نحكي، شلون ناخذ راحتنا؟ يعني كل بيشنت برايفسي ماكو. زين هذا ابو الجلدية والكذا شلون يعني؟ والله ما ادري. حاطي له برده، يعني شلون يحكي؟ والله تقييد مو طبيعي. هذا يمكن قام شوي لمض، بس لا مخلص الشحن مالته، صار ضوء احمر مو خوش. شلون هاي شغلة تعبانة، مدري يسجل مدري ما يسجل. شباب بس خل اشوف التسجيل والله سجل لو ما سجل.
لأن شو هذا قام يلمض أحمر قام يعطي ألوان، قام يعطي ألوان وبكي قام يعطي ألوان وياه. يعني هسه التسجيل شلون إذا ما موجود إذا ما محفوظ؟ خلوكم في التسجيل ونرجع نكمل وياكم بالموضوع.